الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن أخوف ما أخاف عليكم الشرك الأصغر. قالوا: وما الشرك الأصغر يا رسول الله؟ قال: الرياء. يقول الله عز وجل لهم يوم القيامة: إذا جزي الناس بأعمالهم اذهبوا إلى الذي كنتم تراءون في الدنيا هل تجدون عندهم جزاء؟ رواه أحمد وغيره بسند صحيح. رئيس الحفل الموقر وإخوتي الأحبة وأساتذتي الكرام، قمت بين أيديكم لأسلط الضوء على داء وبيل ومرض وخيم يذهب ثواب الأعمال الصالحة ويجلب لصاحبه المقت من الله، ألا وهو الرياء، وهو أن يقصد العبد بعبادته غير وجه الله تعالى، كأن يقصد اطلاع الناس على عبادته وكماله فيحصل منهم نحو مال أو جاه أو ثناء. قال الإمام الحافظ ابن حجر العسقلاني رحمه الله: الرياء هو إظهار العبادة لقصد رؤية الناس لها فيحمد صاحبها. عباد الله، الرياء هو ضد الإخلاص الذي هو أصل دين الإسلام، ولذلك ذم الرياء في مثل قوله تعالى: فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون، وقوله تعالى: إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا، وقوله تعالى: والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا. فالعمل الصالح هو الخالص لله الخالي من الرياء المقيد بالسنة. وكان من دعاء عمر بن الخطاب رضي الله عنه: اللهم اجعل عملي كله صالحا واجعله لوجهك خالصا ولا تجعل لأحد فيه شيئا. فإن الله سبحانه وتعالى أمر بعبادته عبادة خالصة لوجهه، كما قال تعالى: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين فمن لم يخلص لله في عبادته لم يفعل ما أمر الله به من العبادة الخالصة فلا تصح عبادته ولا تقبل منه. معاشر المسلمين، فلما كان الرياء مضادا للإخلاص عده النبي صلى الله عليه وسلم إشراكا بالله تعالى، كما في حديث محمود بن لبيد رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم خرج يوما فقال: يا أيها الناس إياكم وشرك السرائر. قالوا: يا رسول الله وما شرك السرائر؟ قال: يقوم الرجل يصلي فيزين صلاته جاهدا لما يرى من نظر الناس إليه فذلك شرك السرائر. بل وخافه النبي صلى الله عليه وسلم على أمته أعظم من خوفه عليها من المسيح الدجال، كما في حديث أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ألا أخبركم بما هو أخوف عليكم عندي من المسيح الدجال؟ فقلنا: بلى يا رسول الله. قال: يقوم الرجل يصلي فيزين صلاته لما يرى من
وصح عن أبي بن كعب رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: بشر هذه الأمة بالثناء والرفعة والتمكين في الأرض، من عمل منهم عمل الآخرة للدنيا لم يكن له نصيب في الآخرة، ومن قصد بعمله أحدا غير وجه الله تعالى وكله الله إلى من قصد إليه، كما في حديث ابن عباس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من راى بشيء من عمله في الدنيا وكله الله وقال: انظر هل يغني عنك شيئا. معاشر المسلمين، الرياء من أكبر الكبائر وأخبث السرائر، والمرائي في عمله يكذب على ربه ويكذب على نفسه ويكذب على الخلق، ويلبس ثوبا من التقى ما ليس له، ويتزين بزينة ظاهره جميل أفسده باطن قبيح، ولا يسلم المرائي من فضيحة الله له إن في الدنيا وإن في الآخرة، كما في حديث أبي الدرداء رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من قام مقام رياء وسمعة رأى الله به يوم القيامة وسمع. معاشر المسلمين، من أضرار الرياء أن الرياء محبط للأعمال مضيع لثوابها، وأنه سبب للمقت عند الله، وهو دليل على جهل المرائي بربه، ولو عرف الله كما ينبغي ما قصد غيره ولا عمل لسواه. ومن أعظم عواقب الرياء أن الله يضاعف عذاب المرائين ويجعل أول من تسعر بهم النار يوم القيامة. عباد الله، الرياء يحول العمل الصالح إلى نقيضه فيحمل صاحبه به وزرا بدلا أن يكون له أجرا أو يكون عليه سترا، كما قال تعالى: وبدا لهم من الله ما لم يكونوا يحتسبون. قيل أنهم كانوا يعملون أعمالا كانوا يرونها في الدنيا حسنات بدت لهم يوم القيامة سيئات. ولا يسلم المرائي من أن يفتضح أمره فيسقط من أعين الناس وتذهب هيبته، ناهيك عن حسرته يوم القيامة، ويظهر الله عيوب المرائي ويسمعه المكروه جزاء ما قدمت يداه. فاتقوا الله عباد الله حق التقوى، وراقبوه في السر والنجوى، وجنبوا أنفسكم من الرياء، عافاني الله وإياكم منه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.